بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد. نكمل القاعدة 52. يقول الشيخ رحمه الله: إذا قويت القرائن قدمت على الأصل. إذا قويت القرائن قدمت على ماذا؟ على الأصل. مش معنى هذه القاعدة أيها الأفاضل؟ معنى هذه القاعدة أن لدينا أصل، والأصل يعني ثبت بأدلة كثيرة حتى كان أصلا. أما القرائن فهي ما يدل على الشيء لكنه غير صريح في دلالته. غير صريح في ماذا؟ في دلالته. له دلالة ولكن هذه الدلالة، هذه هي القرائن، غير صريح. من ذلك قوله تعالى في قصة يوسف عليه السلام، في قصة يوسف: إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين، وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين. هذه قرائن لكنها لا تدل يقينا، صح ولا لا؟ هذه قرينة تدل، لها دلالة على أمر من الأمور، أيهما الذي اعتدى على الآخر، أو أيهما الذي هم بالآخر، يوسف عليه السلام أو امرأة العزيز. وأحيانا تكون القرائن قوية، وأحيانا تكون القرائن متوسطة، وأحيانا تكون القرائن ماذا؟ ضعيفة، وأحيانا تكون القرائن غير صحيحة وملغاة. ومن ذلك: وجاءوا على قميصه بدم كذب. قرينة حاولوا أنهم يربطون هذه القرينة ويوهمون أباهم بأن هذه قرينة، بأن يوسف عليه السلام أكله الذئب، ولكنها قامت أمام هذه القرينة قرينة أخرى أقوى منها تبطلها، وهي ماذا؟ عدم تمزق القميص. فهم نسوا أن يمزقوا القميص، هم وضعوا على هذا القميص الدم لكنهم نسوا تمزيق القميص، فقامت قرينة أقوى منها على إسقاط أو إلغاء هذه القرينة. ولهذا القرائن ليست صريحة، فقد تأتي قرينة وتأتي قرينة أخرى تلغيها. وهذا دور القضاة في التنبه بهذه القرائن الموجودة من أجل أن يقيم عليها الحكم أو لا يعتد بها، لا يلتفت إليها، لأنه قد يوهم الخصوم، يوهمون القاضي بأن هذه قرينة وهذه قرينة وهذه يجيب لك قرينة، لكن يجب أن يكون يقظا، ينتبه للقرائن المضادة التي قد تلغي هذه القرائن التي يوهم بأنها قرائن صحيحة. وذهب يعني جمهور العلماء أن القرائن يعمل بها في كل شيء إلا الحدود، وذهب بعض العلماء إلى أنه يعمل بها حتى في الحدود، كما هو رأي ابن القيم رحمه الله. لو امرأة حملت ولا زوج لها، قالوا بأن هذه قرينة على ماذا؟ قرينة على الزنا. وكذلك لو شمت رائحة الخمر من أحد فإنها قرينة على ماذا؟ على شرب الخمر. لا نستطيع أن نقطع، لكن نقول قرينة، الرائحة قرينة. هل هذه القرائن تقضي على الأصل؟ هذا معنى قول الشيخ رحمه الله أن القرائن إذا قويت قدمت على ماذا؟ قدمت على الأصل. فمثل هذه القرائن تقوى، يعني مثل لو الآن وجدنا رجلا فقيرا أهدى غنيا هدية، مش تدل عليه هذه الهدية؟ تدل على أن هذا الفقير يريد مقابلها، ليست هدية يراد منها المحبة، لأن الهدية على نوعين: هدية يراد منها العوض،
ويراد منها ما يكون أكثر، وهدية يراد منها المحبة، أنا أهدي لك هذه الهدية محبة لك من أجل تستمر المحبة بيننا. لكن لما نأتي إلى فقير معدم ثم يقدم هدية إلى غني أو رجل مقتدر، هذه قرينة تقوم على أنه أراد بماذا؟ أراد من العطية وأراد من الهدية هذه يعني أن يعطى أكثر منها. ولهذا يقول العلماء بأن الهدية يسمونها الهدية بنية الثواب، هذه لا يقبلها إلا إذا كان بيعطيها. إذا قامت القرائن عنده أنه يريد أكثر منها فإنه لا يقبلها حتى يعطيها أكثر منها. أما إذا كان ما هو معطي مفروض أنه ما يقبلها لأنها بعوض، هذه كأنها يعني بيع لكنها بصورة أخرى. يعني هذه الهدية هو يطلب فيها أشياء أخرى. ولهذا ثبت في سنن أبي داود والترمذي والنسائي بإسناد صحيح عن أبي هريرة رضي الله عنها أن رجلا من بني فزارة أهدي للنبي صلى الله عليه وسلم ناقة من إبله التي كانوا أصابوا بالغابة، فعوضه منها الرسول صلى الله عليه وسلم عوضا فتسخطه. فسمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، أبو هريرة رضي الله عنه يقول على هذا المنبر: إن رجالا من العرب يهدي أحدهم الهدية فأعوضه بقدر ما عندي. الرسول صلى الله عليه وسلم لم يكن غنيا، اللي عنده يعطيها عليه الصلاة والسلام. أحيانا يعطيها أحد شيء فيعطيها الذي عنده، لكن الذي أعطاه لا يرضى، كأن يطمح إلى شيء أكثر. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: فأعوضه منها بقدر ما عندي، يعني هذا اللي عندي. ثم يتسخطه فيظل يسخط علي، وأيم الله لا أقبل بعد مقامي هذا من رجل من العرب هدية إلا من قرشي أو أنصاري أو ثقفي أو دوسي. وهذا الحديث إسناده صحيح، إلا أن فيه محمد بن إسحاق وقد عنعن، لكن له متابع عند البيهقي. تعلمون أن ابن إسحاق رحمه الله إذا عنعن وكان له متابعة فإنه يصح حديثه لأنه ثقة. فهنا الرسول صلى الله عليه وسلم يعني بين أن هذه الهدايا أنه لا يراد منها الهدايا، يتسخطون إذا أعطاهم أقل من هديتهم. هذه قرائن، يعني هو الشاهد من هذا هي على القرائن، أن القرائن إذا قويت عند الإنسان فإنها تتبين له الأمور في كل هذه الأشياء. ومن ذلك يقول: إذا اختلف اثنان في متاع شيء من الأملاك، فإذا اختلف خياط ونجار وهم في محل واحد أو في بيت واحد، ففي الغالب إن الإبرة والمقص وما أشبه ذلك تكون للخياط، وآلات الضرب والمطرقة والمسامير والمنشار وما أشبه ذلك تكون لمن؟ تكون للنجار، لأنه أقرب لهذه الأشياء. وهكذا يعني مثل هذه القرائن. وكذلك إذا اختلف الرجل وزوجته في متاع البيت، فإننا نعطي المرأة ما يناسبها ونعطي الرجل ماذا؟ ما يناسبه، بناء على القرينة وغيرها من الأمور التي ننظر فيها دائما، أو القاضي يقيم الآن القرائن الموجودة التي تثبت هذا الشيء. ومن ذلك لو ادعت المرأة أحيانا أن زوجها لا ينفق عليه، وهناك قرائن كلها تظهر أن المرأة مثلا تلبس، وتظهر أن المرأة تأكل، وتظهر أن المرأة تشتري، وتظهر أن المرأة كذا هذه قرائن كلها تدل على ماذا؟ تدل على أن الزوج ينفق عليها، وليست كما يعني تقول بالنسبة لدعواها إلى آخر. قرائن كثيرة جدا لا تحد ولا تعد، لكن كما قلت منها قرائن القوية ومنها المتوسطة ومنها الضعيفة. منها قرائن القوية التي تحتمل أن يحكم بها الحاكم اللي هو القاضي، ومنها قرائن لا تحتمل أن يحكم بها القاضي، وإنما يتلمس لها مقويات وأشياء تقويها. تفضل يا شيخ. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللمسلمين. قال الشيخ رحمه الله: القاعدة 52: إذا قويت القرائن قدمت على الأصل. وهذا أصل نافع، وهو أن القرائن التي تحتفى بالأحكام قد تقوى فتقدم على الأصل، لأننا إنما قدمنا الأصل حيث لا مرجح سواه، فإذا وجد ما هو أقوى منه وجب تقديم الأرجح. ولهذا الأصل أمثلة كثيرة،
منها تقديم غلبة الظن في المواضع التي يقدم فيها على الأصل، مثل قولهم في الطهارة ويكفي الظن في الإسباغ، ويكفي الظن في نقاء المحل من النجاسة، ومثل تقديم العادة في حق المستحاضة والبناء في الصلاة على غلبة الظن إذا قلنا به وهو الصحيح. ومن فروعها إذا ادعت المرأة على زوجها أنه لم ينفق عليها وهي في بيته والعادة جارية أنه هو المنفق، قدم قوله على قولها على الصحيح. ومن ذلك تقديم من له قرينة قوية أن المال له صاحب اليد وأشباه ذلك. بارك الله فيكم. القاعدة 53 أيها الأفاضل، يقول الشيخ رحمه الله تعالى وإياه: إذا تبين فساد العقد بطل ما بني عليه، وإن فسخ فسخا اختياريا لم تبطل العقود الطارئة قبل الفسخ. العقود أيها الإخوة إذا عقدت ثم حصل فيها ما يوجب الفسخ على نوعين: إما أن يكون العقد فاسدا. العقد فاسد. وش هو العقد الفاسد أيها الإخوة؟ هو العقد الذي لم يكتمل شرطه، هي العقود التي لم تكتمل شروطها، أو عاد نهي إلى أركانها، كما قلنا قبل قليل بأن الفاسد هو ما عاد النهي إلى ذاته أو إلى شرطه. فهذا العقد الفاسد أيها الإخوة كعدمه لا يؤثر بانتقال المبيع إلى الطرف الآخر، ولهذا يعامل، يقولون الفقهاء بأن المقبوض بعقد فاسد حكمه حكم الغصب، حكمه حكم المغصوب، لأن العقد لا يؤثر فيه، فكأنه غصبه، كأنه أخذه له. وبالتالي لو تصرف المشتري الآن مثلا عقد عقدا فاسدا على هذه السيارة ثم تصرف بهذه السيارة أي تصرف، هل التصرف يؤثر؟ لا يؤثر. باعه، أجره، رهنه، أهداه، أوقفه، كل هذه التصرفات لا تؤثر، فيجب أن ترجع، نبطل كل ما وراه. واضح؟ إذن المقبوض بعقد فاسد الآن كل ما بني عليه فهو فاسد. ونرجع إلى أول شيء، لو تسلسل، لو بيع 10 مرات هذا المبيع، نرجع كل واحد يرجع على الآخر، إلا إذا تلف فإننا نرجع إما إلى المثل وإما إلى القيمة. لكن الأصل أننا نبطل ما بني عليه، لأن المقبوض بعقد فاسد حكمه حكم ماذا؟ من يكمل المغصوب. واضح هذا؟ طيب، نجي الآن إذا فسخنا العقد فسخا اختياريا. أنا بعت بالعقد صحيح، لكنه جاء المشتري وقال والله أنا أريد أنك تقيل من هذا العقد، ففسخ فسخا اختياريا له. ما ترتب على الفسخ الاختياري فهو صحيح. لو قدر الآن إن الشخص الآن الذي اشترى الآن باعه الآن أو أجره، قبل قليل لو أجره ما تنفذ الأجرة، لكن هذا الآن اللي فسخه اختياري عن عقد صحيح كل ما ترتب عليه صحيح، فلو باعها الآن بيعه صحيح، ولو وهبها وهبته صحيحة، ولو يعني ما يستطيع يرجع بها، ولو أوقفه وقفه صحيح، ولو رهنها رهنه صحيح. فيقول لمن فسخ العقد يقول الآن ما بقى لك إلا القيمة، تبيها ولا لا؟ خلاص هي بعتها الآن السيارة، إن كنت تبي رجع لك قيمتها رجعت القيمة، غيره ما عندي شيء، السيارة ما هي عندي الآن. فلا نبطل العقود المبنية على ماذا؟ إذا فسخنا العقد لا نبطل العقود المبنية على عقد صحيح. واضح؟ بخلاف العقد الفاسد فإننا نبطل كل ما ترتب على العقد الفاسد. ففيه فرق بين العقود الفاسدة وبين العقود ماذا؟ وبين العقود الصحيحة في تصرف من انتقل إليه المبيع بعد هذا. واضح؟ أرجو أن تكون هذه القاعدة واضحة. تفضل يا شيخ. أحسن الله إليكم.
القاعدة 53. إذا تبين فساد العقد بطل ما بني عليه، وإن فسخ فسخا اختياريا لم تبطل العقود الطارئة قبل الفسخ، وهذا ضابط وفرق لطيف. فمن اشترى شيئا أو استأجره أو اتهبه ونحوه ثم تصرف فيه، وبعد تصرفه بان العقد الأول باطلا، كان تصرفه أيضا غير نافذ، لأنه تصرف في شيء لا يملكه شرعا. وأما لو تصرف فيه ثم فسخ العقد الأول بخيار أو تقايل أو غيرها من الأسباب، فإن العقد الثاني صحيح، لأنه تصرف فيما يملكه من غير مانع وقت تصرفه، وحينئذ يرجع مع العاقد الأول إلى ضمان المثل بمثله والمتقوم بقيمته، ومثله إذا باعه شيئا ووثقه على الثمن برهن أو ضمين وأحاله به، ثم بان البيع باطلا، بطلت التوثيقة والحوالة لأنها بنيت عليه. فإن فسخ فسخا وقد أحاله بدينه فالحوالة بحالها، وله أن يحيله على من أحاله عليه. بارك الله فيك. القاعدة 54 يقول: العبرة بالمعاملات بما في نفس الأمر. وإكمال هذه القاعدة: والعبرة في العبادات بما في ظن المكلف. والعبرة في العبادات بما في ظن المكلف. خلونا نبدأ بالعبادات على الترتيب ثم نروح للمعاملات. الآن العبادات يا إخوان، إذا ظنيت الآن إن هذه هي القبلة، حتى لو لم تكن القبلة فهو يكفي، لأن العبادات يكفي فيها الظن ولا يلزم فيها اليقين. وإذا ظنيت أن المغرب أو أن الشمس قد غربت فأفطرت، يكفي فيها الظن. وإذا ظنيت الآن أنك أسبغت الوضوء فيكفي فيها الظن. ويدل لهذه القاعدة قول عائشة رضي الله عنها: حتى إذا ظن، يعني الرسول صلى الله عليه وسلم، أنه قد أروى بشرته أفاض عليه الماء 3 مرات. يعني الرسول صلى الله عليه وسلم في غسل الجنابة كان يأخذ الماء ويدخله في شعره بهذا الشكل حتى يصل إلى أصول الشعر. وأيضا يدل لهذه القاعدة أنهم أفطروا على زمن الرسول صلى الله عليه وسلم ثم طلعت الشمس. قال العلماء: لو أفطروا على يقين لم تطلع الشمس، وإنما أفطروا على ظن، والظن فيه نسبة من الخطأ. الظن فيه نسبة من ماذا؟ محتملة من الخطأ، فوقعت هذه النسبة. إذن هذان ماذا؟ دليلان على أن الظن ماذا؟ على أن الظن معتبر. بل اتفق العلماء قاطبة على أن المكلف إذا لم يستطع اليقين فإنه يكفي فيه الظن أو غلبة الظن. فإذا ظن الإنسان مثلا أن هذا قدر مثل زكاة ماله، ظن الإنسان أن هذا فقير، وغيرها في كل الأبواب، الظن يكفي. الظن يكفي في العبادات. طيب نروح للمعاملات. لا، يقولون المعاملات ما هي العبرة بظن الإنسان، العبرة في واقع الأمر. لو ظننت أن هذا الماء لك تملكه وبعته، لكن في الواقع ما هو لك، هل ينفذ البيع؟ ما ينفذ، ظنك ما يفيد هنا. واضح؟ ولو ظننت أن هذه زوجتك وطلقتها، هل تطلق؟ لا تطلق في هذه الحالة، لأنك أوقعت الطلاق على من لا يقع عليه الطلاق، أو محل ليس هو محل للطلاق بالنسبة لك الآن الموجود. فمن ظن الآن ظن في المعاملات وفي العقود، فهذه الظنون لا تكفي، لازم يكون العبرة بواقع الأمر. طيب وش يدل على هذا؟ يقول: يدل عليه قوله عليه الصلاة والسلام: إنما أنا بشر وإنكم تختصمون إلي، ولعل بعضكم أن يكون ألحن بحجته من بعض، فأقضي على نحو ما أسمع، فمن قضيت له من حق أخيه شيئا فلا يأخذه. شوف، هذا ظن الرسول صلى الله عليه وسلم. لكن هل الظن ظن الرسول صلى الله عليه وسلم يتكلم هنا بصفته ماذا؟ قاضيا لا يعلم الغيب عليه الصلاة والسلام، يقضي له بالظواهر.
فمن قضيت له من حق أخيه شيئا فلا يأخذه. إذن العبرة بالظن ولا العبرة بواقع الأمر؟ العبرة بواقع الأمر. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول فلا تأخذه، فإنما أقطع له قطعة من النار. رواه البخاري. إذن العبرة أيها الإخوة بماذا؟ في المعاملات بما في واقع الأمر. قضاء القاضي لا يحل حراما ولا يحرم حلالا، العبرة بواقع الأمر. وكل واحد من المتخاصمين يدرك ما هو الحق وما هو الباطل في هذا. والخلاصة من هذا أن القاعدة يعني مهمة، هذه القاعدة أن العبرة في العبادات بما في ظن المكلفين، سواء في الطهارات، سواء في استقبال القبلة، سواء في ستر العورة، سواء في عدد الركعات، سواء في رمي الجمرات، سواء في الطواف، سواء في السعي، كل ما ظنيت غلب على ظنك يكفي. أما العبرة في المعاملات والعقود فهي بما في واقع الأمر ولا يغير شيئا. تفضل يا شيخ. أحسن الله إليكم. القاعدة 54: العبرة بالمعاملات بما في نفس الأمر، ويدخل في ذلك إذا تصرف في شيء يظنه ملكه أو يظنه وكيلا، أو بني على وكالة ساقطة ثم بعد التصرف تبين أنه ليس بمالك وليس بوكيل، أو قد فسخت وكالته فالتصرف غير صحيح. وإن كان الأمر بالعكس بأن تصرف ظانا أنه غير مالك ولا وكيل ثم تبين أنه مالك أو وكيل فالتصرف صحيح، لأن المعاملات المغلب فيها ما يظهر من التصرفات. بارك الله فيك. 55 القاعدة 55 أيها الإخوة، يقول الشيخ رحمه الله تعالى وإياه: لا عذر لمن أقر ولو ادعى غلطا. الإقرار أيها الإخوة لغة الإخبار، واصطلاحا الإخبار عن ثبوت حق الغير على المخبر. أنا أخبر بأن لفلان حق علي، إذن هو الإخبار عن ثبوت حق الغير على المخبر، وهو ثابت بالكتاب بقوله تعالى: فليكتب وليملل الذي عليه الحق. وثابت بالسنة، فإنه عليه الصلاة والسلام رجم ماعزا والغامدية عندما أقرا. وأجمع العلماء على أن الإقرار من البينات، بل يقولون الإقرار أقوى البينات. وما ذكره المؤلف هنا المقصود به حقوق العباد، فمن أقر لأحد بشيء وادعى أنه غلطان لا يقبل، فلا يمكنه الرجوع، ولو أقر بوقف أو أقر بعتق أو أقر بطلاق أو بغيرهم أو بمال أو بغيره من الحقوق فإنه لا يقبل رجوعه، لقوله صلى الله عليه وسلم: إنما أقضي بنحو ما أسمع. وأما حقوق الله فإذا رجع عن إقراره فيقبل عند الجمهور، كما لو أقر بالزنا أو بشرب الخمر أو بالسرقة ثم رجع عن إقراره فإن رجوعه ماذا؟ يقبل. في هذه الحال، ونجعله بينه وبين الله عز وجل، لأن الرسول صلى الله عليه وسلم يعني أعرض أكثر من مرة لما أقره، وكأنه يريد أن يتراجع الإنسان عن إقراره عليه الصلاة والسلام بهذا. تفضل يا شيخ. أحسن الله إليكم. القاعدة 55: لا عذر لمن أقر ولو ادعى غلطا، وذلك أن الإقرار أقوى البينات، وكل بينة غيره فإنه يحتمل خطأها. وأما إذا أقر العاقل المكلف على نفسه بحق من الحقوق ترتب على إقراره مقتضاه، فإذا أقر لغيره بدين قرض أو ثمن مبيع أو قيمة متلف أو مغصوب أو رهن أو غيره وجب ما أقر به ولو قال غلطت أو نسيت، لأنه صلى الله عليه وسلم ثبت عنه أنه قال: إنما أقضي بنحو ما أسمع. وكذلك لو أقر أنه استوفى منه حقه أو أبرأه أو عاوضه عنه فالإقرار ثابت،
والإقرار مقبول من العدل وغير العدل، والعلماء عقدوا بابا مستقلا للإقرار وهو يرجع إلى هذا الأصل. بارك الله فيكم. القاعدة 56. يقول الشيخ رحمه الله تعالى وإياه: يقوم الوارث مقام مورثه في كل شيء يتعلق بتركته إلا ما استثني من خيار الشرط والشفعة إذا لم يطالب المورث في قول ضعيف. إذا مات المورث، مجرد أنه يموت المورث، فإن الوارث يرث مورثه. والدليل لهذا قوله صلى الله عليه وسلم: من ترك مالا فهو لورثته. وقوله تعالى: للرجال نصيب ما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. والحقوق أيها الإخوة التي يتركها المورث أنواع. أولا الحقوق المالية، ما يتعلق بالأموال من أعيان ونقد ومنافع وديون كالسيارات والبيوت وغيرها، هذه كلها تنتقل. والمنافع مثل منافع الإجارة والعارية، فهذه كلها تنتقل إلى الوارث. حقوق محلها المال، يعني ليست أموال بأنفسها ولكنها حقوق متصلة بالمال، كحق خيار الشرط والشفعة، فهذا الذي ذكره الشيخ أن فيه يعني خلاف، والصحيح أنها تنتقل. وكذلك خيار العيب وخيار التدليس وخيار المجلس، هذه كل حقوق أصلها يعود للمال. فلو باع مثلا الآن المورث بيعا ثم ظهر أن فيه عيبا الآن، يعني لو اشترى المورث ثم ظهر أن فيه عيبا، فإن حق الآن الخيار ينتقل للورثة، إن شاءوا أمروا وإن شاءوا يعني أخذوا الأرش. حقوق ليس محلها المال وإنما محلها النفس، كحق القصاص وحق القذف، وهذا أيضا يورث. حق القصاص وحق القذف أيضا هذا ماذا يورث. العقود الجائزة لا تنتقل، كالوكالة والشركة والجعالة، فهذه لا تورث. ولهذا يعني قبل وقت أذكر يعني صارت مشكلة بين الورثة وبين الشركاء لما مات وله شركاء والدهم، فكانوا يريدون أن تنتقل الشركة إليه، ورفضوا الشركاء أنها لا تنتقل الشركة، والصحيح أنها لا تنتقل الشركة، يصفون المفروض خلاص يعطونه نصيبه ويطلعونه، لا تنتقل. يعني هي تعود إلى الشركاء إن أجازوا الانتقال إلى الورثة، لأن الوارث لا يقوم مقام المورث في الشركة. أنا أقبل المورث لكن قد لا أقبل الوارث. فالعقود الجائزة لا تنتقل. الولايات الدينية والدنيوية لا تنتقل، لا تورث. فمن كان ناظرا على وقف أو واليا على يتيم أو إمام مسجد أو قاضي أو موظف لا تنتقل هذه الولايات إلى الورثة، لا تنتقل هذه الولايات إلى الورثة. تفضل. أحسن الله إليكم. السادسة إذا كلامنا معليش شيخ، كلام الشيخ رحمه الله فقال: يقوم الوارث مقام مورثه في كل شيء يتعلق بتركته. يعني يجب أننا يعني نخص الآن بالتركة،
دون يعني بعض الأشياء وبعض الأمور الأخرى. نعم. أحسن الله عليكم. 56. يقوم الوارث مقام مورثه في كل شيء يتعلق بتركته إلا ما استثني من خيار الشرط والشفعة إذا لم يطالب المورث في قول ضعيف، لأنه لما مات الميت وانتقل ماله إلى ورثته وكان ماله ما خلفه من أعيان وديون وحقوق، فناب الوارث مناب مورثه في مخلفاته فيطالب بالديون التي تتعلق بالموروث، ويقضي منه الوارث ديونه وينفذ وصاياه إن لم يكن له وصي وله أن يتصرف في التركة، ولو كان المورث مدينا بشرط ضمان الدين المتعلق بالتركة، ولكن لا يطالب الوارث بأكثر مما وصل إليه من التركة، لأنه لم يكن شريكا للميت، وإنما كان بمنزلة النائب عنه في موجوداته وتركته، ويتلقى عنه أمواله وحقوقه، مثل خيار العيب والغبن والتدليس، ومثل الرهون والضمانات ونحوها. وإنما اختلف العلماء هل يقوم مقامه في خيار الشرط وفي حق الشفعة، فالمشهور عن أحمد أنه لا يقوم فيها مقام مورثه، بل تبطل بموت المورث إن لم يكن طالب بها، والصحيح أنها مثل غيرها، لأن المقصود واحد وليس على إبطالها دليل ولا تعليل صحيح، وما قيل فيها من التعليل موجود في غيرها، والله أعلم. بارك الله فيك. القاعدة 57. يقول المؤلف رحمه الله تعالى وإياه: يجب حمل كلام الناطقين على مرادهم مهما أمكن في العقود والفسوخ والإقرارات وغيرها. دائما أيها الإخوة، الأصل أن اللفظ يعبر عن ماذا؟ عن المراد. هذا الأصل، يعني عدم الافتراق بين اللفظ وبين المراد. فإذا تطابق اللفظ والمراد فالأصل أننا يعني نأخذ بهذا، وهذا لا إشكال فيه. وهذا ليس دائما واضح جليا، فقد يكون نصا قاطعا، مثل القرآن الكريم لما يقول الله عز وجل: الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة. هذا نص قاطع، مراد الشارع واضح، أنه يريد أننا نجلد الزاني والزانية 100 جلدة، لا نجلدهم 101 ولا نجلدهم 99. الحالة الثانية أن يكون يعني اللفظ يعني هو المراد، يعني له مراد، ولكن المراد يعني يكون متردد بين أكثر من معنى، لكن أحد المرادين يكون ماذا؟ يكون أظهر من الآخر، وهذا الذي يسمى عند الأصوليين الظاهر، مثل قول الرسول صلى الله عليه وسلم مثلا: لا صلاة بحضرة طعام. طيب، هل أراد الرسول صلى الله عليه وسلم منا هنا إن أي طعام مهما كان حال الإنسان خلاص ما يصلي، وألا المقصود منه، مقصد الرسول صلى الله عليه وسلم من هذا أنه لا صلاة بحضرة طعام إذا كنا محتاجين إلى هذا الطعام، بمعنى أن فينا جوع. أما إذا كان الإنسان يعني ليس جائعا فهذا الأمر يعني يحتمل. فمن أخذ بظاهر اللفظ قال: لا صلاة بحضرة طعام مطلقا، خلاص وجد الطعام، يعني جاء العشاء ولا الغداء ولا الفطور مثلا ولا غيرها من الأشياء، وأنت بتصلي، لا، توقف الصلاة وتأكل ثم تقوم وتصلي. طيب لو صليت يقولون صلاتك صحيحة. لكن من ينظر إلى المعنى ويدقق فيه يقول مقصود الرسول صلى الله عليه وسلم هي في حالة الجوع الشديد الذي يسلب مقصد الصلاة وهو الخشوع. أما في الأحوال التي لا يسلب بها هذا الأمر فقد يكون الأمر يعني ليس لنفي الصحة وإنما لنفي ماذا؟ لنفي الكمال. فهنا أحيانا المراد لا يتضح يعني تماما، فيحتمل المراد، يكون المراد يعني فيه احتمال. وكذا لما نأتي لو متعاقدين لما يتعاقدان على أمر من الأمور فإننا يجب أن نستجلي مرادهما في هذا العقد إذا حصلت مشكلة بينهم الآن، ونحاول أننا نفهم مراد كل واحد من الآخر ماذا أراد ببيعه. وأعظم ما يكشف المراد ما هو يا إخوان؟ السياق والقرائن التي قلناها قبل قليل. فأنت تشوف حالهم، هذا ليش بيشتري، هذا ليش بيبيع، الزمان، المكان، الحال، حالهم من حيث الغنى، من حيث الفقر،
من حيث كذا، هذه كلها قراءة قد تعينك على كشف ماذا؟ مراد المتعاقدين. كذلك لما نجي بنقرأ الآن مثلا صك وقف، نقرأ ولا نفهم المراد وش يعني، ما هو واضح مراده، لازم نستعين بأهل الخبرة في هذا، ونتصور زمانه الذي كتب فيه هذا الوقف. يعني لو كان قبل 20 سنة ولا 30 سنة ولا 50 سنة ولا 100 سنة ولا بعض المرات أوقاف قديمة جدا، لازم نتصور الزمان الذي تكلم به ومصطلحات ذلك الزمان من أجل أن نفهم المراد ولا نحمل كلامه على غير مراده. فدائما أيها الإخوة استحضار السياق الزماني والمكاني والحالي يعين باستكشاف مراد صاحب العقد، مثل الواقف، مثل الموصي لما يتكلم بكلام لازم نستجمع أدوات فهم مراد هذا الشخص حتى لا نحمل الكلام على غير مراد صاحبه. وهذا هو الفقه. هل تعلمون أيها الإخوة ما هو الفقه؟ الفقه أحد معاني الفقه الدقيقة هو معرفة مقصد المتكلم من كلامه أو معرفة مراد المتكلم من كلامه، هذا هو الفقه. يعني لما يتكلم الله عز وجل في القرآن، الفقه أنك تعرف ماذا يريد الله عز وجل منه بالضبط. لما يتكلم الرسول صلى الله عليه وسلم تستحضر أدوات الفهم من حيث اللغة، من حيث الشرع، من حيث السياقات، من حيث القرائن، تستجمعها من أجل أن تفهم مراد الرسول صلى الله عليه وسلم. كما قلنا قبل قليل لا صلاة بحضرة طعام، لازم تستجمع قرائن كثيرة من أجل أن تفهم مراد الرسول صلى الله عليه وسلم بهذا. كلام الناس خطير جدا. أكثر ما يصير هالحين المشاكل ما هي؟ باختلاف المراد، خاصة في وسائل التواصل. ما يفهم ذا مراد هذا، ثم بعد ذلك يقول أنت تريد أنك تقول لي كلام كذا، هذا يقول تريد هذا وهذا، فكل واحد لا يفهم كلام الآخر. ولهذا دائما وسائل التواصل أيها الإخوة يجب أنك تختصر وتوضح، والأشياء المهمة لا تتعامل بها، اتصل اتصالا وفهمه بالكلام. فلا يكفي أنك ترسل رسالة وتقول هكذا، هذا لا تكشف لصاحبك، لأن الناس تختلف أفهامهم وتختلف عقولهم وتختلف مداركهم. فبعض الناس يرسل لك نص سطر يقول ها قايل لي قبل وقت خلاص أنت شفته وخلاص. لا، الأشياء التي يترتب عليها أمور شرعية ولا أمور مثلا مالية ولا أمور غيرها يجب أنك تتصل وتتكلم معه كلام صح. الأشياء المهمة ما يكفي فيها رسالة، حتى لو أبدالك أنه وافق، ترى يمكن وافق على خطأ ولا فهم مرادك. ولذلك أيها الإخوة هذه القاعدة ترى مهمة جدا جدا. يجب حمل كلام الناطقين على مرادهم مهما أمكن في العقود والفسوق والإقرارات. يعني لما يقر واحد ما نأخذ الإقرار مباشرة، لازم نفهم على شيء أقر، لأنه ربما يكون كلامه لا يحتمل الإقرار ونحن نحمله أنه إقرار، أو نفهم منه إقرار وهو ليس إقرار. وهكذا كل عقد نكاح لازم نفهم الشروط. لما نجي الشروط بين المتعاقدين في عقد النكاح، لما نجي الشروط بين المتبايعين، يشترط كذا ويشترط كذا ويشترط كذا، كل هذه الأشياء تبي فهم، ولا يعني دائما ولا يعني نمضيها أحيانا على يعني لفظ لم يرده صاحبه. وهكذا نجد أحيانا بين الزوجين مشاكل كبيرة جدا كلها بعدم الفهم. كل واحد ما فهم الآخر، وكل واحد ما فهم مراد الآخر، أو بين الأصدقاء أحيانا، بين الأصحاب، بين الإخوة، بين الأقارب، بين غيرهم. كل هالألفاظ هذه يجب أن ندقق فيها كثيرا حتى نفهمها الفهم الصحيح، ولا نحمل كلامه ما لا يحتمل. ولهذا الفهم أيها الإخوة مثل ما يقول يعني أنا لست مسؤولا عن فهمك، وفعلا أنا لست مسؤولا عن فهمك، لكن أيضا أنت مسؤول عن كلامك. يجب أن تتكلم الكلام الذي يفهم ولا يكون ملتبسا، ولا يكون في كلامك يعني أمورا غامضة قد تحمل على غير المراد الموجود. فمسألة الفهم مشتركة بين المتكلم وبين المتلقي.
فهم الكلام يجب أن يكون مشتركا. نعم، تفضل يا شيخ. أحسن الله إليكم. القاعدة 57: يجب حمل كلام الناطقين على مرادهم مهما أمكن في العقود والفسوخ والإقرارات وغيرها، وذلك أن الأقوال داخلة في الأعمال فتدخل في قوله صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. أما ما يتعلق بالإنسان بنفسه فهذا ليس فيه استثناء، بل إن العبرة بما نواه لا بما لفظ به. وأما إذا تعلق بكلامه حق للغير فكذلك نعتبر ما نوى، إلا أن ذلك الغير إذا طالبه بمقتضى لفظه لم يكن لنا أن نحكم إلا بالظاهر، قوله صلى الله عليه وسلم: إنما أقضي بنحو مما أسمع. ومن هذا الباب باب الكنايات في الطلاق والظهار والإيلاء والعتق ونحوها، كالوقف مما له صريح وكناية. فقال العلماء: إن كنايات العقود يشترط أن تقترن بها النية أو تقوم القرينة الدالة على المراد. ومن هذا الباب أيضا مسائل الأيمان ألفاظها يرجع فيها إلى نية الحالف وقصده، حتى إن النية تجعل العام خاصا والخاص عاما. ومما ينبغي أن يحمل كلام الناطقين على عرفهم وعوائدهم، فإن لها دخلا كبيرا في معرفة مرادهم ومقاصدهم. جميل، بارك الله فيكم. القاعدة 58 يقول المؤلف رحمه الله تعالى وإياه: الحكم يدور مع علته وجودا وعدما. هذه قاعدة يا أخوان عليها الشرع كله، قاعدة كبيرة جدا. الحكم في اللغة المنع، وفي الاصطلاح إثبات أمر لأمر أو نفيه عنه. إثبات أمر لأمر أو نفيه عنه، هذا في الاصطلاح عموما. وعند الأصوليين خطاب الله المتعلق بأفعال المكلفين بالاقتضاء أو التخيير أو الوضع. وينقسم الحكم إلى 3 أقسام كبرى: حكم شرعي وحكم عقلي وحكم عادي، وكلها مؤثرة في حياتنا. أما العلة فهي الوصف الظاهر المنضبط الذي دل الدليل على كونه مناطا للحكم. الوصف الظاهر المنضبط الذي دل الدليل على كونه مناطا للحكم. والعلة عند الأشاعرة، لاحظوا معي، أنها أمارة على الحكم غير مؤثرة بذاتها. وأما عند المعتزلة فهي وصف مؤثر بذاته، وهذا بناء على أصلهم في نفي القدر. وأما الأشاعرة فكونها غير مؤثرة بذاتها بناء على أصلهم في نفي الأسباب. وأما أهل السنة فيقولون بأن العلة هي الوصف المؤثر في الحكم بجعل الله تعالى ذلك، بناء على قولهم في إثبات القدر والأسباب. والعلة عند الأصوليين لها أسماء كثيرة تصل إلى 14 اسما، منها السبب والأمارة والداعي والمستدعي والباعث والحامل والمناط والدليل والمقتضي والموجب والمؤثر والمسبب بالكسر والمعنى والوصف. وأصل العلة، نيجي أصل العلة كما يقول القاضي عبد الوهاب، له كلام جميل في هذا نقله القرافي عنه، وهذا من بديع كلام القاضي عبد الوهاب. يقول: العلة باعتبار اللغة مأخوذة من 3 أشياء: إما من العرض المؤثر كعلة المرض، وهو الذي يؤثر فيه عادة، أو الداعي للأمر من قولهم: علة إكرام زيد لعمر علمه وإحسانه، أو من الدوام والتكرار، ومنه العلل للشرب بعد الري، يقال شرب عللا بعد نهل. إذن العلة أتت من أحد هذه ال3 معاني في اللغة. وتعريف العلة كما قلت: الوصف الظاهر المنضبط الذي دل الدليل على كونه مناطا للحكم. والأحكام بالنسبة للتعليل على نوعين: أحكام معللة، وهذه جمهور
المسائل، غالب المسائل، نستطيع أن نقول 90% أو 95% من المسائل معللة كثيرة جدا. والأصل في المعاملات أو الأصل في العادات التعليل، والأصل في العبادات التوقيف، والمقصود في العبادات المقصودة كما قلت لكم أمس، وليست وسائلها، ولا وسائلها معللة. والعلل على نوعين: علل منصوص عليها من الشارع، وعلل مستنبطة. العلل المنصوص عليها من الشارع مثل قول الرسول صلى الله عليه وسلم: إنما جعل الاستئذان من أجل البصر، ومثل قوله تعالى: ذلك بأنه لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله. وقوله تعالى: ولكن يريد الله يطهركم وأنزلنا إليك الكتاب لتبين للناس، لتبين، اللام للتعليل، ما نزل إليه. فالعلة قد تكون منصوصة أو مجمعا عليها، مثل لا يقضي القاضي وهو غضبان، هذا اتفق العلماء على أن الغضب هو العلة، هو التشويش هو العلة. والنوع الثاني علة مستنبطة، وهو ما يسمى عند الأصوليين بتخريج المناط. هذا خلونا بختام هذه القواعد ناخذ درس أصولي. العلة المستنبطة هي ما تسمى عند الأصوليين تخريج المناط، وتستنبط بمسالك العلة المعروفة كالمناسبة والدوران والسبر والتقسيم. والعلة المستنبطة في الغالب أنها علل ظنية، وأما العلل المنصوصة بالكتاب والسنة أو المجمع عليها فهي علل قطعية. وش مثل العلل المستنبطة؟ مثل حديث الرسول صلى الله عليه وسلم: الذهب بالذهب والفضة بالفضة والتمر بالتمر والبر بالبر والشعير بالشعير والملح بالملح مثلا بمثل يدا بيد سواء بسواء، فمن زاد أو استزاد فقد أربى. هذه الأصناف الستة وش العلة فيها؟ اختلف العلماء فيها، فبعضهم يقول بالنسبة للذهب والفضة الوزن، وبالنسبة للمطعومات الكيل، وبعضهم يقول الطعام مجرد الطعام، بعضهم يقول الطعام على اقتيات، هذا بالنسبة للأصناف المأكولة. بالنسبة للذهب والفضة بعضهم يقول الوزن وبعضهم يقول الثمنية. وش يدل هذا؟ الشاهد من هذا أن العلة هنا وش فيها؟ مستنبطة. العلة المستنبطة وش وضعه؟ علة ماذا؟ ظنية. إذن يجب علينا أيها الإخوة لما تكون العلة ظنية أن لا نقطع بالأحكام المبنية على القياس بالعلل الظنية، لا نقطع. أما العلل المنصوصة أو المجمع عليها فإن ما عديناه فيها فإنه يكون مقطوعا به إذا تحقق نفس المعنى ونفس العلة. والكلام هنا يعني طويل في العلة وفي شروط العلة، لكن من الأمثلة يمكن يهمنا هنا الأمثلة التي توضح، مثل قوله صلى الله عليه وسلم في الهر: إنها ليست بنجس إنها من الطوافين عليكم. هذه العلة، إنها من الطوافين، هذه علة وش نوعها؟ منصوصة. إذن معناه نعدي كل ما طاف علينا في الحكم. مثل ماذا يطوف علينا؟ مثل الفأرة تطوف علينا، صح ولا لا؟ فكونها تطوف علينا الآن فتأخذ نفس الحكم والمشقة الموجودة. مثل قوله صلى الله عليه وسلم: لا يقضي القاضي وهو غضبان. مش نوع العلة هنا؟ مجمع عليها. هذه العلة الآن الموجودة دي. فالوصف هو الغضب بالاتفاق، وفيما معناه كل مشوش في الذهن، فنلحق به ماذا؟ الغضب والجوع والتعب وغيرها من الأحكام. ومن ذلك قوله صلى الله عليه وسلم: إنما نهيتكم عن ادخار اللحوم من أجل الدافة. والدافة هم الفقراء الذين دفوا إلى المدينة وقت عيد الأضحى، فمنع الرسول صلى الله عليه وسلم الصحابة أن يدخروا شيئا من لحوم الأضاحي. لما أتوا هؤلاء الفقراء قال: لا تدخرون، عندكم فقراء أعطوه. لما ذهبوا هؤلاء الدافة
أذن الرسول صلى الله عليه وسلم لهم بالادخار، فقال ادخروا وكلوا وتصدقوا. الشاهد من هذا قوله من أجل الدافع. وش نوع العلة هنا؟ علة منصوصة. ومن الأمثلة قوله صلى الله عليه وسلم إذا كنتم ثلاثة فلا يتناجى اثنان دون الثالث من أجل أن ذلك يحزنه. العلة وش نوعها هنا؟ منصوصة. فإذا أخذنا بالعلة لو كانوا 4 أو 5 فالحكم نفسه، يعني لا يتناجى مثل 4 دون الخامس، ولا يتناجى 3 دون الرابع الموجود، صح ولا لا؟ لكن لو تناجى الآن 4، لو تناجى 2 دون 2 يصح ولا ما يصح؟ يصح، انتفت العلة. إذا كان يحزنهم. نعم. وإذا كان يحزنهم. وإذا كان يحزنهم نقول أحزنوا شوي. وإذا كان يحزنهم يعني قد نقول بأن هذا الحكم يعني لا يتمحض فيه تمام الحزن مهما كان، لأنه لما يكون 2 دون الثالث يعني كأنهم يعني يتآمرون عليه، أو كأنهم الآن يعني يقولون أشياء دونه. لكن لما يكونون 2 و2 يعني الأمر هنا أخف مهما كان. إذا كان عدد كثير وهم 2 مثلا. نعم. إذا كان عدد أكثر 10 5 وهؤلاء 2. أي ما تنتفي العلة أكيد هنا. هين هذه، احنا نتكلم عن 2 و2 الآن، واضح يا شيخ؟ ف2 و2 الآن يعني الأمر هنا أخف أسهل، العلة لا تنطبق بتمامه، قد تنطبق العلة بجزء منها فيكون الحكم أضعف، قد يكون هنا إن الحكم أضعف في هذه الحالة. وغيرها من الأشياء، يعني لو جينا الأمثلة كثيرة. لا صلاة بحضرة الطعام ولا وهو يدافعه الأخبثان، نفس القضية الآن. العلة الآن لا صلاة بحضرة طعام، العلة هنا مستنبطة ولا منصوصة؟ ايش رايكم؟ مستنبطة، هذه العلة مستنبطة الآن، لا علة يعني هل هو التشويش الآن من أجل يعني هذا الأمر، فالعلة يعني هنا مستنبطة وهي مناسبة. الذهب بالذهب والفضة بالفضة سبقت معنا قبل قليل، وقل بأن علة ماذا؟ مستنبطة. تفضل يا شيخ. أحسن الله عليكم. القاعدة 58 الحكم يدور مع علته ثبوتا وعدما. وهذه قاعدة عظيمة واسعة تحيط أو تكاد تحيط بجميع الأحكام الشرعية. وعلة الحكم هي الحكمة بالأمر به أو النهي عنه أو إباحته، والله تعالى حكيم له الحكمة في كل ما شرعه لعباده من الأحكام. وقد ينص الشارع على الحكمة، وقد يفهم العلماء الحكمة من معرفتهم بمقاصد الشارع العامة والخاصة، ويقال الأخيرة الحكمة المستنبطة. ثم قد يتفق العلماء على تلك العلة التي هي الحكمة، وقد يتنازعون، وقد يكون الحكم عدة علل متى وجد واحدة منها ثبت الحكم. قد تكون علة واحدة لكنها مجموعة من عدة قيود لا تكون علة حتى تتم هذه القيود. وقليل من الأحكام من لا يفهم العلماء منه حكمة بينة فيقولون إنه تعبدي، أي يجب علينا التعبد به وإن لم نفهم حكمته. والعلل قد تكون ملازمة للحكم، وقد توجد تارة وتفقد أخرى، فالملازمة متى وجد الحكم فهي موجودة، والأخرى إن وجدت ثبت الحكم، وإن فقدت لم يثبت. والعلل المذكورة قد توجد في المكلفين المحكوم عليهم، وقد تكون في الأحكام الشرعية بنفسها. ولنمثل هذا الأصل أمثلة توضحه لعدم إمكان اقتصار على أمثلته، فمنها كثير من الأحكام السابقة المبنية على القواعد السابقة قد تكون نفس القاعدة هي العلة، وذلك كثير مثل قولنا المشقة تجلب التيسير ولا ضرر ولا ضرار. الذي تجب عليه الأحكام هو البالغ العاقل، والذي يصح تصرفه هو البالغ العاقل الرشيد، الذي يصح تبرعه هو البالغ العاقل الرشيد المالك للشيء. العبادات والمعاملات تفسد بوجود موانعها أو بفقد شيء من شروطها، وما أشبه ذلك من الأصول التي إذا وجدت الأحكام. ولما سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الهرة قال إنها ليست بنجس، إنها من الطوافين عليكم الطوافات، فعلل بكثرة دورانها وترددها على الناس وعظم المشقة فيها لو نجست، فدل على أن هذا ثابت لها. ولما كان مثلها أو أولى منها كالحمر والبغال وما دونها في الخلقة كالفأر ونحوه،
وقال تعالى ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض الآية. فعلل ترتيب أحكام الحيض عليه بوجود الأذى، فكلما وجد الأذى الذي هو دم الحيض ترتبت عليه أحكام الحيض كلها، وكلما فقد الأذى لم يثبت منها شيء. وقال تعالى وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا. فعلل العدول إلى التيمم بأحد علتين، إذا وجد أحدهما جاز التيمم، أحدهما فقد الماء، والثاني وجود الضرر باستعماله، أي ضرر يكون مع وجوده، فمتى فقد الماء أو وجد الضرر عدل المتطهر إلى التيمم. وقال صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ. فعلل عدم قبول الصلاة بالحدث، وهو الذي جعله الشارع ناقضا للوضوء، وهي نواقض الوضوء المعروفة، فالحدث وجوده يمنع من صحة الصلاة وارتفاعه بالطهارة يوجب صحتها، أي مع بقية الشروط كما ذكرنا في الأصل الثامن. وقال تعالى ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث. فالحل دائر مع وجود وصف الطيب، والتحريم مع وصف الخبث لا يتخلف كل منهما عن وصفه. قد أمر الله بالعدل والقسط والإحسان والصلاح والخير ونحوها، فحيث تحققت هذه الأوصاف تحقق الأمر، كما نهى عن الظلم والفساد والشر ونحوها، فحيث وجدت أوصافها تحقق النهي. ومن ذلك نهيه صلى الله عليه وسلم عن بيع الغرر وعن الغش، فحيث وجد في المعاملة أحد هذين الوصفين ثبت التحريم، وحيث انتفى الأمران زال حكم الغرر والغش. وأمثال هذه العلل التي توجد في كل باب من أبواب الفقه، ونكتفي من الأمثلة بما ذكرنا لحصول المقصود والله أعلم. ومن ذلك العصير إذا تخمر صار خمرا محرما نجسا، فإن زال تخمره بنفسه عاد خلا طاهرا حلالا. وكذلك الماء المتغير بالنجاسة نجس، فإذا زال تغيره عاد طاهرا. ومثله مال الغير لا يحل إلا بطيب نفسه، فمتى طابت نفسه بأي طريق جائز فهو حلال، ومتى لم تطب نفسه فهو حرام لحق الغير. ومثله المحجور عليه لفلس أو سفه، فما دام السبب موجودا فالحجر باق، فإذا زال السفه ووفى المفلس الغرماء زال الحجر. وأشياء كثيرة جدا على هذه الطريقة حكمها دائر مع علتها وجودا وعدما. بارك الله. يعني هذه 3 قواعد ختم بها الشيخ رحمه الله، كلها قواعد أصولية. فعندنا الآن القاعدة 59 يقول الشيخ رحمه الله تعالى وإياه: النكرة في سياق النفي أو النهي أو الشرط تفيد العموم. النكرة أيها الإخوة لها حالتان. الحالة الأولى أن ترد في سياق الإثبات. إذا وردت النكرة في سياق الإثبات فإنها لا تعم، وإنما تكون ماذا؟ مطلقة لا عام. والمطلق أيها الإخوة هو ما دل على الحقيقة بلا قيد، مثل ما نقول رجل أو رقبة أو إنسان أو بقرة أو يوم أو صلاة أو حج أو زكاة، هذه مطلق. فإذا وردت في سياق الإثبات فإنها تكون مطلقة لا عام. وش الفرق بين المطلق والعام؟ العام هو أنه يستغرق كل أفراد الجنس مما يصلح له بلفظ واحد. أما المطلق فهو ما دل على الحقيقة بلا قيد، فيكفي فيه شيئا واحد. فلما مثلا يقول الله عز وجل كما هو المثال المشهور: إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة، هل يجب الآن أن يستوعبوا كل البقر، ولا يكفي نوع بقرة واحدة؟ بقرة واحدة من أفراد الجنس، فرد شائع ما دل على الحقيقة بلا قيد. أو يقولون بأن المطلق هو ما دل على فرد شائع في جنسه، أي فرد شائع في جنسه يكفي. الله عز وجل يقول: فتحرير رقبة، هذا مطلق ولا عام؟ مطلق، يكفي أي رقبة. فصيام 3 أيام هذا مطلق، أي 3 أيام تصوم خلاص، ما قال لك متتابعة غير متتابعة، أي شيء، أي 3 أيام، بالصيف بالشتاء، أي 3 أيام.
فصيام صل قائما أو قاعدا أو على جنب، على جنب مطلق، على أي جنب صلى الإنسان فإنه يصح، فأطلق لنا. فالمطلق أيها الأخوة يخرج المكلف من عهدته بأن يأتي بفرض شائع من الجنس. أما العام وهذا النوع الثاني النكرة، إذن النكرة لما تكون في سياق ماذا؟ الإثبات، تكون مطلقة. إذن هذا الحكم الأول للنكرة. الحكم الثاني للنكرة أن النكرة لما تقع في سياق الذي ذكره الشيخ القاعدة الآن، النفي أو النهي أو الشرط، فإنها تفيد العموم. النفي يوم لا تملك نفس لنفس شيئا. يقولون هذه الآية فيها ماذا؟ 3 نكرات. نفس شيء، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا، فيه 3 نكرات وكلها تفيد العموم، لأنها جاءت في سياق ماذا؟ نفي، في سياق النفي. النهي ولا تدع مع الله إلها آخر. إذن هنا إلها الآن هذا يفيد العموم، أي إله. ولا تصلي على أحد، هذه تفيد ماذا؟ لماذا؟ لأنها في سياق النهي. وكذلك الفعل في سياق النهي يأخذ حكم الفعل، مثل قول الله عز وجل ولا تقتلوا النفس ولا تقربوا الزنا. هذا فعل، تقتل وتقرب أفعال، ولكنهم يقولون بأنها تأخذ معنى النكرة هنا. كذلك لما تقع النكرة في سياق ماذا؟ الاستفهام. الاستفهام هنا يقيدون في الاستفهام ماذا؟ الإنكاري. هنا الاستفهام ماذا؟ الإنكاري. مثل قول المولى عز وجل من إله غير الله يأتيكم بضياء، يعني لا يوجد إله. مثل فمن يأتيكم بماء معين هل تعلم له سميا. هذه كلها ماذا؟ نكرة في سياق الاستفهام، مش نوعه؟ الإنكار. إذن هذه أيضا تعم. وش بقي عندنا؟ طبعا أضفنا الاستفهام، ما ذكرها الشيخ لكن أنا أضفته. بقي الشرط. إذا وقعت النكرة في سياق الشرط فإنها ماذا؟ تعم. أن تبدوا شيئا أو تخفوه، هذه في سياق ماذا؟ الشرط. من يعمل سوءا يجزى به. من يعمل سوءا، أي سوء، هذه تراها فيها ماذا؟ ترهيب. هذه الآية أي واحد يعمل سوء، أي سوء يجزى به. إذن هذه القاعدة أيها الإخوة أرجو أن تكون واضحة للجميع. نلخصها لأن قواعد الأصولية تبي يعني شوي. أن النكرة تأتي في حالتين: حالة الإثبات، وهذه لا تعم، تكون مطلقة، مثل قول المولى عز وجل فتحرير رقبة، يأمركم أن تذبحوا بقرة، مثل قول الله عز وجل في العسل فيه شفاء للناس. يعم ولا ما يعم؟ ما يعم، يكفي لو يحصل شفاء مرض واحد يكفي، خلاص صار فيه شفاء إلى آخر.
أما عندما تكون في سياق الشرط أو في سياق النفي أو في سياق النهي أو في سياق الاستفهام الإنكاري لازم تقيدون، فهذه تعم ولا تكون مطلقة، تكون عامة. ولا وعلمنا ما الفرق بين المطلق وبين العام. المطلق فرد شائع في جنسه، وأما العام فهو استغراق اللفظ لجميع ما يصلح له. استغراق اللفظ لجميع ما يصلح له. تفضل. أحسن الله إليكم. القاعدة 59. النكرة في سياق النفي أو النهي أو الشرط تفيد العموم، ويدخل في هذا الأصل الجامع أمثلة كثيرة من الكتاب والسنة وكلام المتكلمين فيترتب عليها أحكامها. مثال ذلك قوله تعالى: يوم لا تملك نفس لنفس شيئا، فهذه 3 نكرات في سياق النفي فيقتضي العموم، وأنه أي نفس وإن عظم قدرها عند الله لا تملك لأي نفس وإن عظم اتصالها بها شيئا من المنافع أو دفع المضار قليلا كان أو كثيرا. ومثال النهي: ولا تدع مع الله إلها. ومثال الشرط قوله تعالى: وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله. شملت الشرط والنفي. ويدخل في الأحكام في شروط الواقفين وشروط الحالفين وشروط الطلاق والعتق وفي النفي والنهي في هذه الأبواب وفي الجعالة ونحوها. فإذا قال: من عمل لي دارا أو بابا أو نحوه، فله كذلك ثبت الجعل للمجعول له إذا عمل ما ذكر. طيب، بارك الله فيك. طبعا مهم جدا ما نبه عليه الشيخ هنا، أن قواعد دلالات الألفاظ نطبقها في مجالين، وانتبهوا. المجال الأول نصوص الكتاب والسنة وأقوال الصحابة وغيرهم وأقوال العلماء وغيرهم، كل النصوص. المجال الثاني في المعاملات، في العقود، كتابة العقود، سواء عقود بيع ولا إجارة ولا عقود نكاح. ولهذا الدلالات ضرورية للقضاة وضرورية للمحامين أن يدركوا الدلالات، دلالة الألفاظ، منها العام والخاص والمطلق والمقيد والأمر والنهي والمنطوق والمفهوم وحروف المعاني وغيرها. إذن في العقود وفي الوصايا وفي الأوقاف وفي غيرها من النصوص التي يكتبونها الناس فيما بينهم. إذن نقول نفهم بها نصوص الكتاب والسنة وأقوال الصحابة والعلماء وغيرهم، ونفهم بها الدلالات، نفهم بها تخاطبات الناس فيما بينهم، كل ما بين الناس من خطابات، من عقود وغيرها، عقود نكاح، عقود بيع، عقود إجارة، عقود شراكة، شركة، غيرها من الأشياء نفهمها بمقتضى الدلالات، قواعد الدلالات. ولهذا قواعد الدلالات أيها الإخوة من أهم الأشياء في أصول الفقه، ضبط قواعد العام، قواعد الخاص، قواعد المطلق، المقيد، غيرها من الدلالات. طيب، نأتي إلى آخر قاعدة وهي إكمال للقاعدة السابقة، هي ألفاظ العموم. يعني ما زلنا في ألفاظ العموم. قال: القاعدة 60: من وما وأل وأي ومتى يدل كل واحد منها على العموم، وكذلك المفرد المضاف يدل على العموم. هذه طبعا بعض صيغ العموم. صيغ العموم أيها الأخوة كثيرة جدا، يعني من أراد أن يقرأ في صيغ العموم فليقرأ في العقد المنظوم للقرافي رحمه الله في العموم والخصوص، أو في الخصوص والعموم. هذا استوعب الصيغ، وهي يعني صيغ كثيرة وواسعة جدا لا حد لها ولا حصر، كثيرة، ويبين الخلافات فيها الطويلة بين الأصوليين ويرجح. نعم، العقد المنظوم في ألفاظ العموم أو الخصوص والعموم، القرافي، الإمام القرافي. فمن ذلك قوله تعالى الآن هنا ما ذكر: ومن يتق الله
يجعل له مخرجا من هذا اللفظ العام. كل من يتقي الله عز وجل يجعل له ماذا؟ مخرجا. وما مثل قوله تعالى: وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. وأل طبعا هذه كثيرة إذا دخلت الألف واللام، مثل قول الله عز وجل: والعصر إن الإنسان لفي خسر. الألف واللام الإنسان، كل الناس، تدل على العموم. ومتى مثل قول الله عز وجل: متى نصر الله، لأن هذه متى تفيد الاستفهام. ويقولون متى هو، يعني أي زمن، عام في كل الأزمنة، لا يخص زمن دون زمن. وأي مثل قول المولى عز وجل: قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعو فله الأسماء الحسنى. قال: يدل كل واحد منها على العموم. وكذلك المفرد المضاف، هذا مهم. المفرد المضاف أيها الإخوة يقول يدل على ماذا؟ على العموم. الجمع يعني المضاف إلى المعرفة ثلاثة أنواع. أحيانا يكون جمعا، مثل قول الله عز وجل: يوصيكم الله في أولادكم. أولادكم هذا جمع مضاف. وأيديكم إلى المرافق، أيديكم هذا جمع ماذا؟ مضاف، يعم. المفرد المضاف هو اللي ذكره الشيخ الآن هنا، مثل قول المولى عز وجل: اذكروا نعمة الله عليكم وإن تعدوا نعمة الله عليكم. اذكروا آلاء الله، واذكروا آلاء الله. آلاء جمع، لكن وإن تعدوا نعمة الله هذا مفرد مضاف. لو قال الآن هنا: زوجتي طالق، وله أكثر من زوجة، هل تطلق ولا ما تطلق؟ أو قال: عبيدي عبدي حر، وله أكثر من عبد، كلهم بناء على من يقول. طبعا هذه القاعدة أيها الإخوة: المفرد المضاف يعم، ليست باتفاق الأصوليين، فيها خلاف قوي. فإن كنت بتجد له مخرج تقول زوجتي طالق، لازم تعين واحدة. إن كنت لا تريد تقول كل زوجاتك طالقات. زوجتي طالق لازم أنت ماذا قصدت؟ قصدت واحدة بعينها فتكون هي التي تقول ما قصدت أحدا، نقول نقرأ بيننا، نروح للقرآن. إذن المفرد المضاف أيها الإخوة ليس بالاتفاق الأصوليين بأنه يعم، فيه خلاف قوي. فبعضهم لا يجعله من ألفاظ ماذا؟ العموم. ولهذا يعني يقع الخلاف بمثل هذه الأشياء وبمثل هذه الأمور. والشيخ هنا يرى بأن المفرد المضاف ماذا؟ يدل على العموم، يدل على العموم. تفضل يا شيخ. أحسن الله إليكم. القاعدة 60: من وما وأل وأي ومتى يدل كل واحد منها على العموم، وكذلك المفرد المضاف يدل على العموم. وأمثلتها من الكتاب والسنة كثيرة جدا،
ومثال ذلك في الأحكام إذا قال من عمل هذا العمل أو أي أحد عمله أو متى عملته أو العامل له كذا أو كذا فأي أحد عمله استحق ذلك. وإذا قال الواقف في شروط وقفه هذا وقف على ولدي أو ولد فلان شمل الأولاد الذكور والإناث وأولاد الأولاد، وإن قال على المساجد شمل كل مسجد، أو على الفقراء من أولادي أو أولاد فلان، فكل من اتصف بالفقر استحق. وإذا قال زوجتي طالق وعبدي حر وله متعدد من زوجات وعبيد ولم ينوي معينا ولا مبهما شمل الزوجات كلهن والعبيد كلهم، لأنه مفرد مضاف. وإذا كانت هذه الأدوات تفيد العموم والشمول لكل ما دخل في لفظها فمن باب أولى وأحرى الألفاظ الصريحة في العموم مثل كل وجميع وعامة وكافة وما أشبهها، والله أعلم. وصلى الله على محمد وسلم. وهذا آخر القسم الأول من هذه الرسالة، وهو الأصول والقواعد الجوامع للمسائل المتفرقة في أبوابها. بارك الله فيكم. إذن هذا أيها الإخوة في هذه المسألة لاحظون أنه قضية يعني الجمع المضاف هذا لا إشكال فيه، لكن المفرد المضاف هو الذي فيه ماذا؟ الخلاف بين الأصوليين. وهذا ما تيسر في هذه المجالس المباركة، ونسأل الله عز وجل أن يبارك لنا ولكم جميعا. وبقي حقيقة لدينا الشق الثاني أو القسم الثاني من الكتاب وهو الفروق. ويعني إن أردتم أننا لو ندخل فيه يعني دخولا أوليا بس من أجل أنكم تشوفون الفروق، يعني مسائل على الفروق فقط، يعني نأخذ كم من مسألة على الفروق من أجل أن تتصوروا يعني هذا العلم. لأن الفروق وش معناها أيها الإخوة؟ هي مسائل متشابهة في ظاهرها مختلفة في معانيها، فهي قد تبدو أنها متشابهة لكن بينها اختلاف وافتراق. ولهذا هي عكس ماذا؟ هي عكس القواعد. القواعد هي جوامع نجمع يعني معنى واحد يجمع عدد من المسائل الكثيرة. أما الفروق فهو العكس، نفرق بين مسائل تبدو متشابهة في ظاهرها لكنها في معانيها مختلفة وفي أحكامها مختلفة، وهي كثيرة جدا. خلونا يعني نأخذ يعني شيئا. تفضل يا شيخ. أحسن الله عليكم. يعني نقرأ قراءة فقط ونعلق قليلا على هذا. نعم. القسم الثاني في الفروق بين المسائل الفقهية والتقاسيم الشرعية. أصل هذه المسائل أن تعلم أن الشارع لا يفرق بين المتشابهات من كل وجه، بل لا بد فيها من فوارق معنوية وأوصاف متفاوتة أوجبت الفرق. فإذا وجد مسألتان قد فرق بينهما وحكم لكل واحدة بحكم مباين للأخرى، فإن كان ثم فارق صحيح ومعنى موجب للفرق، وإلا فاعلم أن الفرق صوري، والفروق الصورية ضعيفة جدا. ولهذا الأصل الكبير أمثلة كثيرة نذكر منها ما نستحضره. منها ما ذكره العلماء رحمهم الله من الفرق بين فرض الصلاة. نعم، يعني الآن هو الشيخ قسم الفروق إلى نوعين: فروق حقيقية وفروق صورية. والصورية هي التي لم يشهد لها الشرع بشيء، يعني فرق بعض الفقهاء لكن يرى الشيخ، وهذا مهم، يعني هذا حسب اجتهاد الشيخ، يرى الشيخ رحمه الله أن هذا فرق صوري. قد لا يكون فرقا صوريا عند من؟ عند غير الشيخ، لأن هذه مسائل اجتهادية ما هي قطعية. فالشيخ يرى بعض الفروق الآن التي سيذكرها يقول بأنها صورية، والصحيح عدم الفرق عند الشيخ رحمه الله. لكن قد يأتي مجتهد آخر ويخالف الشيخ بما رآه في هذا، لأن هذه الأمور كلها من الظنية وليست من القطعية، فهي تحتمل أكثر من رأي. نعم يا شيخ. أحسن الله عليكم. منها ما ذكره العلماء رحمهم الله من الفرق بين فرض الصلاة ونفلها، فإن الأصل اشتراك الفرض والنفل منها في الأحكام، وقد فرق بينهما بفروق ثابتة شرعية. منها أن النفل يصح. هذه فروق غير صورية، هذه فروق حقيقية عند الشيخ. منها أن النفل يصح من الجالس القادر على القيام بخلاف الفرض، وأنه يصح على الراحلة في السفر الطويل والقصير، ويجوز فيه الشرب اليسير، والفرض بخلاف ذلك، وذلك يعود إلى سهولة النفل والترغيب في الإكثار منه. ومنها اشتراط ستر أحد المنكبين في الفرض دون النفل للرجل البالغ، وهذا الفرق ضعيف لعدم ثبوت الفرق بينهما في هذا الموضع شرعا، فإن الأمر بستر أحد المنكبين يعم الفرض والنفل في حق الرجال، مع أن الصواب أن ستر المنكب من باب التكميل لا من باب الوجوب.
ومنها تجويز النفل داخل الكعبة دون الفرض، ولكن فيه نظر، فإن ما ثبت في النفل ثبت في الفرض، والفرق الذي ذكره الفقهاء وهو أنه في الفرض لا بد أن يستدبر شيئا منها موجود في النفل. ومن الفروق الضعيفة المنع من ائتمام المتنفل بالمفترض مع ثبوته ثبوتا لا ريب فيه، وقصة معاذ رضي الله عنه وغيرها شاهدة بذلك، وتعليلهم باختلاف النية موجود في ائتمام المتنفل بالمفترض، والاختلاف المنهي عنه اختلاف في الأفعال. ومن الفروق الصحيحة تجويز قطع النفل لحضور الفرض، وأنه لا يصح ابتداء نافلة بعد إقامة الفريضة، وأنه لا يجوز أن يشتغل بالنافلة مع ضيق الوقت عن الفريضة، وأنه لا تقضى النوافل إذا كثرت الفوائت والفرائض وما أشبه ذلك، فإن القصد من ذلك واحد وهو الاهتمام بالفرائض. نعم، يعني هذه الفروق اللي قال من الفروق الصحيحة تجويز قطع النفل لحضور وفرض، وأنه لا يصح ابتداء نافلة بعد إقامة فريضة، وأنه لا يجوز أن يشتغل بالنافلة مع ضيق الوقت عن الفريضة، وأنه لا تقضى النوافل إذا كثرت الفوائت الفرض. كل هذه الأشياء تخالف فيها الفرض. كل هذه الأشياء يرى الشيخ بأنها فروق صحيحة يخالف فيها النفل ماذا؟ الفرض. قال وما أشبه ذلك فإن القصد من ذلك واحد وهو الاهتمام بالفرائض. أما الفرائض فهو لا يجري عليها هذه الأشياء، فالفرائض أقوى من ماذا؟ من النوافل، ولذلك الفرائض تكون يعني لا يلحقها هذا الفرق الذي ذكره الشيخ، لأن الفرائض أعلى من النوافل. نعم. أحسن الله عليكم. ومن الفروق الصحيحة ما ذكروه في الفرق بين صلاة الجمعة وصلاة العيدين، وهي عدة فروق قد فصلتها في كتاب الإرشاد. نعم، ذكر حقيقة منكم يرجع إلى يعني كتاب الإرشاد، وهو كتاب جميل للشيخ رحمه الله، ذكر فيها فروق كثيرة جدا بين الجمعة وبين العيد. منها أشياء تجتمع، منها جوامع ومنها فوارق، فيها أشياء تجتمع وفيها أشياء تختلف فيها، وهي فروق يعني كثيرة وفروق مؤثرة. نعم. أحسن الله إليكم. من الفروق الصحيحة بين صيام الفرض والنفل أن الفرض لا بد له من نية موجودة في ليل الصيام، والنفل يصح بنية من النهار بشرط أن لا يفعل شيئا من المفطرات. هذا واضح، هذا من الفروق برضو الصحيحة، لأن كل ثابتة فيه ماذا؟ ثابت فيه السنن. نعم. ومنها أنه لا يصح صوم النفل ممن عليه فرض الصيام، ومنها أنه يصح صيام أيام التشريق للمتمتع والقارن الذي تعذر عليه الهدي دون قضاء رمضان وغيره، لأن الله عين الثلاثة أن تكون في الحج فوقتها محصور. ومن الفروق بين النوافل أن الصلاة والصيام وغيرها يجوز قطع نفلها إلا الحج والعمرة، فمتى أحرم بالحج أو العمرة وجب عليه الإتمام. نعم، يعني هذه قضية يعني مهمة، قضية الشروع في النفل، هل يجوز قطعه أو لا يجوز قطعه؟ طبعا الذي ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قطع ماذا؟ نفل الصوم، لكن حقيقة قياس يعني نفل الصلاة على نفل الصوم فيه ما فيه، فيه ماذا؟ ما فيه، لأن نفل الصلاة نعم يعني وقته قصير جدا، لا يقارن بنفل ماذا؟ الصوم، لا يقارن بنفل ماذا؟ الصوم. فإطلاق جواز القطع في كل النوافل يعني هذا يعني يحتاج إلى تأمل ونظر. ولو قيل بأن الصلاة يخففها الإنسان، إنه ما هو بحاجة قطعها، الإنسان يخففها يعني بدقيقة الحمد لله تقضي لأن نفل الصلاة، صح ولا لا؟ يعني بدقيقة، فليش الإنسان يحبط عمله ولا تبطلوا أعمالكم الموجود. نعم. أحسن الله عليكم. ومن الفروق الضعيفة تفريقهم بين الجاهل والناس والمتعمد في إتلاف الشعر والأظفار، وفي اللبس للمخيط وتغطية الرأس والطيب، وأن الأخيرات يعذر فيهما بالجهل والنسيان. وإزالة الشعر وتقليم الأظفار تجب عليه فيه الفدية مطلقا، وعللوه بأنه إتلاف. والذين لم يفرقوا قالوا المقصود من الجميع واحد، وهو حصول الترفه بالمذكورات، وهي كلها مستويات في ذلك، والشعور والأظفار لا قيمة لها. وأيضا إنما الإتلاف الذي يستوي فيه الأهل وغيره في حقوق الآدميين كإتلاف النفوس والأموال، وهذه الحق فيها لله متمحض، فإذا كان معذورا بالإجماع غير آثم فكذلك الفدية. وبهذا أيضا تعرف ضعف الفرق بين اجتماع المعذور بجهل أو نسيان وغير المعذور، كما هو المشهور من المذهب، والتفريق بين المعذور وغيره هو الأولى، كما اختاره شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله وغيره في مسألة فطر الصائم إفساد الحج والعمرة وغيرها.
وبه أيضا يعرف ضعف عدم التفريق بين المتعمد وغير المتعمد في قتل الصيد، وأن في الجميع الجزاء كما هو مذهب الجمهور، مع أن الآية الكريمة نصت على المتعمد نصا صريحا في قوله: ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم. وكذلك تجويز النبي صلى الله عليه وسلم لرعاة المواشي وسقاة زمزم أن يجمعوا رمي أيام التشريق في آخر يوم، دليل على أن غيرهم لا يساويهم في ذلك. والمتأخرون من الحنابلة رحمهم الله جعلوا الجميع واحدا، وأنه لا بأس أن يجمع الرمي في آخر يوم ولو لم يكن معذورا وفيه نظر. طبعا هذا يعني أنا أتحفظ على عبارة الشيخ رحمه الله أنه يصف دائما وبه يعرف مثل ضعف. المسائل هذه والإخوة قال بها جماهير العلماء، يعني الأولى أن نقول ماذا؟ وبه يعلم أن الراجح أو أن المترجح، أما الضعف هذا لا، لأنه لما يقول الجمهور قولا لديهم أدلة ولديهم كلام طويل في هذه المسائل، فيجب أن لا نضعف، يعني لا نقول ضعف بأن هذا القول ضعيف. هذا القول ضعيف يعني ترى صعب في المسائل الخلافية. المسائل الخلافية هي والأخوة خاصة المتقاربة لا يقال فيها ضعيف وقوي، يقال فيها راجح ومرجوح، يقال فيها راجح ومرجوح. ولذلك يعني أئمة يقولون بهذا الكلام، يعني يقول به الإمام أحمد ويقول به الإمام مثلا الشافعي ويقول، ثم نقول ضعيف. صعب يعني هذا مرة في هذا. فلهذا يعني يجب أن ننتبه لهذا، وهذا منسحب، يعني هذا الكلام أجده اليوم في بحوث الطلاب، يعني تجد أنهم يأتون لأقوال وهي يعني خلافيات طويلة وعليها أدلة حتى قوية، وبالرغم من ذلك يقولون هذا القول ضعيف. هذا طبعا يعني لا يكون في هذه الأشياء وفي هذه الأمور، وإنما للإنسان أن يجتهد إذا كان أهل الاجتهاد، لكنه أيضا لا يصف هذه الأقوال بأنها ضعيفة. هذه الأقوال لها وزنها ولها قيمتها ولها يعني أهميتها. وقول الشيخ رحمه الله هنا دليل على أن غيرهم لا يسوي من في ذلك. والمتأخرون من الحنابلة رحمه الله جعلوا الجميع واحدة، وأنه لا بأس أن يجمع الرمي في آخر يوم. هذا ليس هو قول المتأخرين، هذا هو نص عليه ابن قدامة. طبعا ابن قدامة لا يعد من المتأخرين، يعد إمام المذهب على الإطلاق، وهو أخذه ليس عن نفسه ابن قدامة أيضا، أخذه عن غيره. ابن قدامة رحمه الله لا يتكلم عن نفسه ولا يتكلم بنفسه في هذه المسائل الموجودة. نعم. أحسن الله عليكم. وأما قولهم ومن وجبت عليه بدنة أجزاته بقرة ولو في جزاء الصيد، فالصواب في ذلك القول الآخر، وأن جزاء الصيد يتعين فيه المثل لظاهر النص، ولأن فيه شائبة عقوبة بخلاف بقية الأحكام، فإن معنى السهولة فيها بينة واضحة. ومن الفروض الصحيحة الثابتة شرعا الفرق بين من ترك المأمور سهوا أو جهلا فلا تبرأ الذمة إلا بفعله، وبين فاعل المحظور وهو معذور بجهل أو نسيان فإنه يعذر وتصح عبادته، وذلك في الصلاة إذا ترك الطهارة أو السترة ناسيا أو جاهلا ونحوها فعليه إعادة، وإن صلى وقد نسي نجاسة على ثوبه أو بدنه فصلاته صحيحة، وكذلك الصيام والحج والعمرة. وبقية العبادات إذا ترك فيها المأمور لا بد من فعله أو فعل بدله، وإذا فعل المحظور فهو معذور فلا حرج عليه ولا إعادة ولا بدل. طبعا هذه مرت بنا القاعدة يعني قبل قليل، وهو التفريق بين ماذا؟ بين ترك المأمور وبين الوقوع في المنهي، وأن ترك يعني إذا كان عن خطأ أو جهل أو نسيان أو إكراه، وقلنا بأن المأمور يجب عليه الإتيان به، وقلنا بأن يعني ترك المنهي بأنه يعني لا يلزمه الإتيان بهذا الأمر، وهذا ما يقوله الشيخ الآن ويتكلم فيه. نعم. أحسن الله عليكم. واختاره شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله وطرده في كل المسائل. أما المشهور من المذهب فإنهم لم يستقر لهم قرار، فتارة يفرقون وتارة يجمعون ويجبون على الجميع القضاء، فجمعوا بين من صلى محدثا ناسيا أو جاهلا ومن صلى وعلى ثوبه أو بدنه نجاسة وقد نسيها وجهلها، فأوجبوا الإعادة على هذا وهذا، وكما فرقوا وجمعوا بين من نسي وهو صائم فأكل وشرب فلا يبطل صيامه ومن جهل الأمر أو الحكم. طبعا هذا يعني الشيخ رحمه الله هنا يعني تكلم في المذهب
لابد حقيقة أن نستوعب قواعد المذهب. المذهب لا يتكلمون إلا وفق قواعد وأصول، ولديهم أصولهم ولديهم قواعدهم. هذه القواعد والأصول كلما فهمناها أكثر كلما أدركنا مرادهم، وكلما ضعفنا عن إدراك مرادهم يعني قد يعني لا يتبين لنا الأمر في أقوالهم. فالمذاهب أيها الإخوة عموما، المذاهب الفقهية وبعيدة غير ليست سهلة، وليس الإنسان يأخذ أحيانا ظواهر بعض الأمور ثم يقول هذا رأي المذهب ولا دليل عليه. هذا كلام يعني ليس مستقيما وليس يعني جيدا. إنما المذاهب يعني لديها أدلة ولديهم تعليلات ولديهم قوة في الاستدلال بعيدة جدا، فيجب أن ندرك يعني استدلالات المذاهب الصحيحة ونفهم المذهب ككل، يعني لا نأخذ المذهب ونجزئه أجزاء ثم نأخذ منه هذه الأجزاء، وإنما المذاهب تؤخذ ككل. فالمذهب الحنبلي مذهب حقيقة قوي جدا، وكل المذاهب يعني بدون استثناء يعني مسالكها المذاهب قوية وعميقة وبعيدة جدا. فليس من السهل نقد، أنا أقوله ليس من السهل نقد المذاهب الفقهية. ليس أي أحد يستطيع أن يتصدر وينقد المذاهب الفقهية. المذاهب الفقهية يعني لديها أصول وقواعد بنيت عليها فروعها، فيجب علينا أن ندرك هذا البناء يعني بشكل وبصورة صحيحة. نعم. أحسن الله إليكم. والصحيح أن الحكم فيهما واحد. ومن الفروق الضعيفة تفريق بين من فرق من الفقهاء بين مخالطة الطاهرات للماء وتغييرها له بين ما وضع قصدا وما وضع لغير قصد، أو بمقره أو بممره، وأنه يسلبه الطهورية في الأول دون الثاني. والصحيح أن الحكم فيهما واحد، وأن الماء باق على طهوريته حتى تغيره النجاسة، وأن تفريقهم المذكور يدل على ضعف القول من أصله، لأنه تفريق بين متماثلين، فكلها قد غيرها الطاهر تغييرا ممازجا. ومن الفروق الضعيفة كراهة السواك للصائم بعد الزوال لا قبله، والصحيح استحبابه للصائم قبل الزوال وبعده كما هو ظاهر الأدلة، ولم يصح حديث يدل على الفرق، والله أعلم. ومن الفروق الضعيفة تفريقهم بين البيع والإجارة، وأن العيب في المبيع موجب للرد أو الأرش، والعيب في الإجارة موجب لخيار الرد دون الأرش. ويحق لابن نصر الله رحمه الله أن يقول الفرق بينهما عسر، وقد تعبنا في الفرق فلم يحصل. والصواب أن الجميع حكمها واحد في الأرش وفي الرد. ونظير هذا تفريقهم بين الوصية وبين وقف البيت ونحوه بعد موته، وأنه لا يرجع في الثاني دون الأول. والصواب أن الجميع حكمه حكم الوصية، فله الرجوع في كل منهما قبل موته إذا لم يكن مانع. ومن الفروق الضعيفة الفرق بين العقود. من المسألة يعني ربما تكون فيها غموض. ومن الفروق الضعيفة تفريقهم بين البيع والإجارة، وأن العيب في البيع موجب للرد أو الأرش، والعيب في الإجارة موجب لخيار الرد دون الأرش. تعرفوا وش هو الأرش؟ هو الفرق بين يعني السلعة، بين ثمن أو قيمة السلعة صحيحة ومعيبة. فيقولون الآن إنك الآن إذا بعت شيئا ووجد فيه عيب، فإنك الآن بالخيار بين أمرين، إما أن تأخذ الأرش وإما أن ترد له. هذا يعني لك الخيار. أما في الإجارة لا. فلو الآن استأجرت سيارة ويعني ظهر فيها عيب هذه السيارة، وهذا العيب يعني يعيق استئجارك للسيارة الآن، لا يوفي منفعة السيارة، المنفعة التي عقدت عليها في الإيجار، فعندئذ يقولون لك ماذا؟ فيقولون ماذا؟ ويقولون بأنه يحق لك الرد دون الأرش، بمعنى أن الأرش عندهم لا يجري في ماذا؟ في الإجارة، ويجري في ماذا؟ في البيع. الشيخ يقول هنا لا فرق، فالمفروض أنه يجري، بما أنه يجري في البيع فإنه لا فرق بين هذا وبين ذاك. طبعا المذهب لهم تعليل، والشيخ الآن هنا يعني لسنا بصدد الآن وضع الترجيح بين كلام الشيخ وبين كلام ماذا وبين المذهب، لكن نحن نفهم كلام الشيخ الآن هنا، نفهم كلام الشيخ رحمه الله هنا. قال والصواب أن الجميع حكمه واحد في العرش وفي الرد. ونظير هذا تفريقهم بين الوصية وبين وقف البيت ونحوه بعد موته، وأنه لا يرجع في الثاني دون الأول. طبعا يقولون إذا أوصى فله الرجوع. إذا أوصى الآن بالبيت، قال أوصي بهذا البيت على مثلا
الفقراء ولا على المساكين ولا من غير الورثة طبعا، لأنه لا وصية لوارث. فإذا أوصى الآن فله الرجوع ما دام قبل الموت، لأن الوصية لا تنفذ إلا بعد الموت. أما إذا أوقف قال أوقف بعد موتي بيتي هذا، فيقول ليس له الرجوع. الشيخ يقول هنا لا فرق بين الوصية وبين ماذا؟ وبين الوقف، لكن هم يقولون فيه فرق. هنا استدلال بمحل النزاع، هم يقولون فيه فرق، الشيخ يقول ماذا؟ لا فرق، الصحيح فيه فرق. هم يقولون الوقف هو يقوم على التأبيد، والوصية هي أصلا هي تكون بعد، لكن الوقف علقه على الموت، فيبدأ الوقف من يوم أوقف، لكن الآن هو علقه على ماذا؟ على الموت الموجود. لكن الوصية أصلا لا تنفذ ولا تبدأ أصلا إلا بعد الموت من أصلها الموجود. وهم يرون أن في فرق، والشيخ لا يرى أنه في فرق بين الوصية وبين الوقف. نعم. أحسن الله إليكم. احنا لا وصلنا النص ووقف يا شيخ. اللي ترى شيخ وصلنا الآن باقي إذا وصلنا مثل أمس قلنا ناقف ونص. أحسن الله عليكم. ونظير هذا تفريقهم بين الوصية وبين وقف البيت ونحوه بعد موته، وأنه لا يرجع في الثاني دون الأول. والصواب أن الجميع حكمه حكم الوصية، فله الرجوع في كل منهما قبل موته إذا لم يكن مانع. ومن الفروق الضعيفة الفرق بين العقود فلا يصح تعليقها إلا الوكالات والولايات، وبين الفسوخ فإنه يصح تعليقها. والصواب أن العقود كلها كالفسوخ يصح تعليقها ولا فرق بينها. والنصوص الصحيحة تشمل الجميع، وأيضا لا مانع يمنع في الجميع، لأن الأصل أن الشروط المقصودة للمتعاقدين والمتفاسخين معتبرة ما لم تدخل أهلها في محذور شرعي. ومن أهم الشروط التعليقات، فإنها تقصد قصدا صحيحا. طبعا عندهم الآن يعني أن تعليق العقد الآن يقول هنا أن العقود كلها كالفسوخ يصح تعليقها. وش معنى تعليق العقد؟ أقول مثلا إن جاء مثلا آخر الشهر يعني يتم العقد هذا، أنا أعلقه على آخر ماذا؟ الشهر. اشتري منك هذه السيارة إن جاء زيد، إن جاء آخر الشهر، إن جاء العيد، أبيع واشتري على الحصاد إذا جاء الحصاد. الآن يعني هذا تعليق، الآن علقت الشرط أو علقت البيع أو علقت العقد على شيء. فهو يقول الآن الفرق بين العقود فلا يصح تعليقها إلا الوكالات والولايات. ممكن أنا أوكل واحد، فهم في المذهب يجيزون التعليق في الوكالات، فأقول أنت وكيلي إذا جاء الحصاد، أنت وكيلي إذا جاء الصيف. الآن وكذلك الولايات، يعني يكون بيتولى الآن أحد ولاية معينة مثلا، تكون ناظرا إن كان كذا، تكون مثلا وصيا إن كان كذا، فيقولون يصح التعليق على الوكالات والولايات يصح. أما التعليق على العقود فلا يصح. قال وبين الفسوق فإنه يصح تعليقه. أقول ما يخالف أنا أفسخ العقد إن رضي فلان، إن رضي أبي مثلا، فأنا أعلق الفسخ. مثلا بعت وشريت أنا وياك، جاء رجع الآن يبي يفسخ الآن، أقول إن رضي فلان، إن رضي والدي، فأنا أفسخ هذا العقد. فهم يقولون يجوز التعليق في الوكالات وفي الولايات وفي الفسوق، ولا يجوز في ماذا؟ في العقود. طبعا لهم أدلة، كما أقول لهم أدلة كثيرة في الفقه لما ترجع إلى الأدلة. الشيخ يقول بأنه ماذا؟ كل هذه الأشياء لا فرق بها، أن هذه الفروق ضعيفة، وكل هذه الأشياء لا فرق فيها، فإنه يجوز التعليق سواء كان في العقود، سواء كان في الولايات، سواء كان في الوكالات، سواء كان في ماذا؟ في الفسوق، على حد سواء. نقف على ما تشاءون. يعني أخذنا نماذج من الفروق الآن، لعلكم تواصلون يعني القراءة في الفروق. و يعني فيه يعني شرح الشيخ عبد المحسن الزامل، وفي شرح الشيخ خالد المشيخة، وفي تعليقات الشيخ ابن عثيمين
يعني هذه الأشياء لو ما فهمت منها من هذه الفروق يعني شيء يستصعب عليكم، ستجدونها يعني موجود فيها البيان بالنسبة لهذه الفروق. والفروق تحتاج والله شيء من الوقت، لأنه يعني فيها أشياء فيها غموض، يعني ليست هي كالقواعد. القواعد يعني يذكر القاعدة ثم يذكر تطبيقاتها أوضح، لكن هنا المشكلة لو ذكر الفروق الشيخ فقط الفروق الصحيحة عنده مباشرة بدون أنه يذكر الفروق الضعيفة. الفروق الضعيفة هذه تشوش عليك، فالمشكلة بالفروق هنا ذكره للفروق الضعيفة. أنا أشوف هي المشكلة الآن هنا. ولو ترك الشيخ الفروق الضعيفة وانتصب لذكر الفروق الصحيحة عنده فقط لما حصل تشويش، لأن الآن لما تقرأ الفروق الضعيفة الآن ثم تقرأ الفروق الصحيحة يلتبس عند الإنسان ما هي الصحيح ما هو الضعيف الآن الموجود فيها. فهذه ملاحظة يعني على الكتاب، فضمنه نقدا للفروق وإقامة للفروق الصحيحة، يعني هو نقد وفي نفس الوقت أقام الفروق الصحيحة الشيخ رحمه الله. ولو ترك جانب النقد أو عزله يعني جعله معزولات عن بعض لكان أولى من ناحية التعلم، يعني طريقة التعلم لأنها تشوش على المتعلم ذكر هذه الفروق الضعيفة وخلطها بالفروق الصحيحة. أحيانا يعني الشيخ يستطرد بذكر الفروق الضعيفة، وهذه ضعيفة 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 ما تمسك شيء، إذا صارت كلها ضعيفة ما تمسك منها الآن شيء من هذه الأشياء. مدام احنا ما نريد الفروق الضعيفة، احنا نريد الفروق الصحيحة، يعني احنا نريد الآن الفروق ماذا؟ الصحيحة لا الضعيفة. ولهذا أنا في نظري لو فرز الكتاب وفصل الفروق الصحيحة عن الضعيفة وجعلت الفروق الصحيحة لوحدها وجعلت الفروق الضعيفة لوحدها لكان أولى وأحسن من حيث طريقة التعلم. مثل ما إذا كنا بنلقي مثل هذه الدورات فهي تصلح أننا نقرأ فقط الفروق الصحيحة ونهمل الفروق ماذا؟ الضعيفة، لا داعي لقراءته، لأن الضعيف هو شيء من المسألة نسبية ما تستطيع تقطع النظر. الشيء الثاني تتداخل مع الفروق الصحيحة، فما يمسك الآن يعني المتعلم يعني يضبط هذا الأمر بين الصحيح وبين الضعيف في هذا. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. كتب الله أجركم شيخ، أحسن الله عليكم. نسأل الله عز وجل الإعانة والتوفيق، وأوصيكم حقيقة بالذات 60 قاعدة هذه يعني ضبطها و يعني قراءتها وتطبيقاتها. نعم يا شيخ. كل من أراد التوسع في القواعد والفروق هذا توصيك. جميل. أما القواعد يا شيخ ف يعني فيه كتب كثيرة في القواعد الفقهية، من الكتب التي تكون أكبر من هذا شوي، خلى التوسع يعني ما هو كبير. الوجيز في القواعد الفقهية للدكتور رحمه الله البورنو، محمد صديق البورنو. وفي كتاب أيضا في الوجيز في القواعد أيضا الفقهية لعبد الكريم زيدان. هذا في حول 100 قاعدة يعني جيد. فيها كتاب أيضا جيد في القواعد الفقهية وهو شرح مجلة الأحكام العدلية، هذا فيه 100 قاعدة أيضا شرحت شرحا دقيقا، وهذه تصلح لمن يشتغل في المحاماة ولا القضاء. هذه جيدة. في كتاب الدكتور عبد العزيز عوية حفظه الله اسمه المعالم في القواعد الفقهية، هذا كبير اللي بيتوسع يعني يتسع فيه. المعونة. نعم المعونة ولا المعالم؟ فيها المعالم وفيها المعونة. ايه فيه اثنين، المعونة أكبر، المعالم أصغر. المعالم يعني وسط. أظن المعونة 4 مجلدات والمعالم أظنه مجلد كبير. فيها المعالم وفيها المعونة، هو كلها للشيخ عبد العزيز عوية.
لكن المعونة كبير والمعالم أصغر. فهذه الكتب يعني في القواعد الفقهية جيدة يعني وسهلة. وفي كتاب الممتع في القواعد الفقهية للدكتور مسلم الدوسري، هي الممتع أظن في القواعد الفقهية. هذه كلها يعني متقاربة، يعني حول بعض، متوسطة، يعني ليست بالطويلة وليست بالمختصرة. هذه الكتب المعاصرة. ومن أراد الكتب المتقدمة ففيه كتاب الأشباه والنظائر للسيوطي في القواعد، لكنه هذا يميل إلى أو هو في المذهب الشافعي. فيها الأشباه والنظائر لابن نجيم، وهذا في المذهب الحنفي. كتاب الأشباه والنظائر للسيوطي هو يعني أضبط وأحسن وأسهل. ومن أراد يعني عنده قوة علمية، المنثور في القواعد الفقهية للزركشي، هذا صعب شوي بس كتاب ممتاز. وفي الفقه الحنبلي يعني أصعب كتاب على الإطلاق هو كتاب القواعد لابن رجب. هذه كتب متقدمة ترى في القواعد، لكنها كتب يعني عظيمة. الفروق شيخنا. أما في الفروق كتاب الجمع والفرق للجويني والد إمام الحرمين، 3 مجلدات، وهو يركز على فروق الشافعية رحمهم الله، وهو جيد يعني، هو من أجود ما كتب عند المتقدمين. طبعا الحنابلة عندهم يعني بعض الكتب في الفروق، ابن سنينة المتوفى رحمه الله سنة 616 له كتاب الفروق، وهو محقق وجيد. وأيضا إيضاح الدلائل في الفروق بين المسائل لأبي بكر بن عبد الله الزيراني البغدادي. هذا برضه يعني كتاب لا بأس به في فروق الحنابلة. ويحتاج حقيقة فروق الحنابلة إلى أن تستخرج هذه الفروق من واقع القراءة للكتب المذهبية، يعني وأن تقرأ الآن في دليل الطالب وزاد المستقنع مليء بالفروق، فاللي حط باله يستطيع أنه يعني يستخرج هذه الفروق. فأثناء قراءتك الآن وأن تقرأ في الفقه
تستطيع أن تستخرج حقيقة فروق كثيرة جدا بين المسائل وتنظر في هذه الفروق، يعني تنظر في قيمة هذه الفروق وفي قوتها وفي مناسبتها وفي القدرة على الفرق الموجود بينها. وعلم الفروق يعني منتشر في كتب الفقه، يعني تحتاج إلى أنك وأنت يعني تقرأ في أي كتاب فقهي يكون حاضر ذهنك من أجل استنباط القواعد ومن أجل استنباط الفروق الموجودة، وستجدها يعني بكثرة في أي كتاب من كتب الفقه المذهبية الموجودة. وأنا أشوف أن الفقه الحنبلي والفروق الحنبلية ما خدمت كثيرا، يعني خدمتها لم تكن يعني بذاك القوة، يعني المذاهب الأخرى أكثر خدمة في الفروق. يعني مثلا تيجي للأحناف تجد الفروق الكرابيسي، جيد الكتاب هذا عميق. يعني تجد عند المالكية كتاب الونشريسي هذا جيد في الجمع والفرق. الشافعية ذكرناه قبل قليل اللي هو كتاب الجويني والد إمام الحرمين الجمع والفرق، وهو كتاب جيد. لكن يبقى الحنابلة عندهم في الفروق لكنها ليست بذات يعني التحرير القوي، يحتاج إلى يعني قراءة جديدة معاصرة للفروق أو كتب الفروق من أجل أنها تستخرج وتحقق أيضا يعني التحقيق العلمي الجيد الموجود فيها. والله أعلم، صلى الله وسلم على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.